اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت عضدي وأنت نصيري، بك أجول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت عضدي وأنت نصيري، بك أجول وبك أصول وبك أقاتل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل.